بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، والنبحني فيه عن نومة الغافلين، وحبل جرمي فيه يا إله العالمين، وعفو عني عافيا عن المجرمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين،
وقيام فيه قيام القائمين والنبحن فيه عن نومة الغافلين وحبل جرم فيه يا إله العالمين وعفو عني عافيا عن المجرمين